السلام عليكم. هذا الفيديو خاص للناس اللي ساكنين في فرنسا ولا اللي كيعرف شي واحد ساكن في فرنسا من العائلة ولا شي حاجه، يقول لهم ردوا بالكم ردوا بالكم ردوا بالكم، راه الناس ولات كتشفر بزاف، ولا كتوصلك شي amende في ال boîte aux lettres ديالك وكيوصلك message comme quoi راه خاصك تخلص هذيك l'amende. انا هادشي طرا ليا اليوم، طرا ليا en fait البارح، واليوم عاد عرفتها arnaque. وصلتني ديك الورقه. دابا نحط لكم كلشي، غنخلي لكم هنايا النمرة ديال التليفون، ال message، الورقه، l'email. المهم نحاول نخلي لكم كلشي. كتوصلني الورقة كنقرا، كيقول لي عندك amende. كيوصلني message، كندخل داك ال lien، lien photocopie على lien ديال بصح، غير هو lien ديال بصح كيتسالى .fr وهذا كيتسالى .com. انا ما رديتش ليها البال، بقيت كنشوف غير الاول. قالوا لي خاصك تخلصي 35 اورو، الا ما خلصتيش 35 اورو غتماجورو، غد لي غتخلصي 50 اورو. قلت انا اللهم نخلص 35 اورو احسن. خلصتها البارح في الليل، دخلت les informations bancaires ديالي، دخلت سميتي كنيتي كلشي، عطيته لهم بيدي، عطيته لهم هاك خذوا. يوم الاثنين البنكات ما كيخدموش، انا جالسة في قسم كنقرا ما بيا ماليات، فكتوصلني appel، كنت اجي نجاوب ما عرفتش شكون، قلت اجي من الفضول بغيت نجاوب. كنجاوب كيقول لي السلام عليكم، احنا من البنكه، من ال service ديال les fraudes، راه الناس باغيين يشفروك، باغيين يشفروا لك 1700 ديال الاورو، و قال لي 1679 اورو بالضبط. قال لي باغيين يشفروها لك ودايرين بها une commande من la Chine ديال des machines ديال sport، وحنا ما موالفينش كنشوفوا هادشي عندك انت زعما في ال compte ديالك، وجاتنا bizarre وبغينا نهضروا معاك وننصحوك قبل لا تولي مقولبه، وحنا عارفين انه عندك téléphone de confiance ديالك c'est un iPhone ماشي سامسونج، وجاتنا bizarre هاد القضية، ودابا خاصك ديري l'opposition. انا بالخلعه اللي فيا قلت لي ندير l'opposition، شنو ندير؟ قال لي راه غنصيفطوا لك دابا notification في l'application bancaire ديالك، حيت ما يمكنش لينا حنا ما عندناش l'accès باش نقدروا نديروا لك l'opposition من l'application bancaire، نقدروا نديروا هاد القضية. قلت لي شنو غندير؟ قال لي دابا غتوصلك notification. وصلتني notification فيها confirmer le paiement ديال 600 اورو. كنقول للسيد هادشي راه اللي طالع ليا ماشي opposition، هادشي اللي طالع ليا راه confirmation، راه ما يمكنش لي نديرها. كيقول لي وانا من البنكه وانا خايف عليك وانا عارفه اش كندير وانا هذا، وانا عطيتك اصلا اش من تليفون عندك ولا adresse فين ساكنة وهذا. قلت له شوف 15 دقيقة هو كيهضر معايا، قلت له شوف هاد les informations كلهم اللي عطيتهم ليا انا دخلتهم البارح فاش بغيت نخلص داك l'amende اللي جاتني. كيقول لي ودابا انا عارف كلشي ودابا انت ما بغيتش تثقي فيا ما تثقيش فيا. قلت ليه في الاخر شوف الله يرحم لك الوالدين، كنتي بصاحب البنكه وما تثقش فيك سمح ليا، وإلا كنتي شفار هادشي حشومه اللي كدير ويخسر الهضرة. قلت له هادشي زعما عيب عليكم هادشي اللي كديروا، حنا des étudiants نتوما باغيين تضربوا معنا. قلت له هو يخسر الهضرة. فاش خسر الهضرة وانا نقطع عليه، عيط للبنكه. فاش عيط للبنكه قال لي هادي كنتي غتشفري كتغتمشي لك 1700 الاورو، الحمد لله عيطتي ودرت opposition la carte، بلوكيت la carte ديالي. وحداو راسكم بزاف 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 وليتو كتشفروا عين باين.